بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة دائمة بدوامك. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على قبر محمد في القبور. بسم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد النبي الأمي الظاهر الزكي صلاة تحل به العقد وتفك بها الكرب. اللهم صل على محمد عبدك وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد ملء السماوات وملء الأرض وملء العرش العظيم. اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء. اللهم صل على محمد بعدد كل ذكره ألف مرة. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي عليه السلام.